بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل وأنزل الفرقان قرآن كسموتشو عنده الفرقان يبالغ الفرقان يعني الفصل بين الحق والباطل فيما اختلفت فيه الأحزاب. قرآن حقا كباطل لمليت نو الله سبحانه وتعالى يا وردوا مالتنا. إذن القرآن يفرق بين أهل التوحيد وبين أهل الشرك وبين أهل الإسلام وبين أهل الكفر وبين صاحب الحق وصاحب الباطل. لزين الله القرآن يا وردوا مالتنا. إذن فالله عز وجل سمى القرآن الفرقان الفرقان لأنه يفرق بين الحق والباطل. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم يتلاكوت حقنا باطل لمليتنا. حق ያለበት ቦታ ለማሳወቅ ባጥል የሆነውን ደግሞ ይሄ ነገር ባጥል ነው ብሎ ለማሳወቅ ነው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያስተምሩ ይሄን ኢላካቸው ማለት ነው። كما قال الله عز وجل يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب. هذا القرآن نور وكتاب مبين لان هذا الكتاب هذا القرآن نور. هي قرآن نور ነው ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የተላኩት ይሄን ነገር ለማሳወቅ ነው። በተለይ እነዚህ አህል ኪታብ የሚደብቁትን ነገር يعني بعثه الله عز وجل بالبينات والفرق بين الحق والباطل فقال يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب. الناس يدبق قالوا للنبياتين صلى الله عليه وسلم يبين ما بدلوه وحرفوه وأوله الناس يقايروتن ያወላገዱትን الذي افتروا بالله سبحانه وتعالى يقطفوትን ማለት ነው። ይሄን ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሊያሳውቁ ግልጽ ሊያረጉ እንደ ተላኩ ነው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala يعني የላካቸው ማለት ነው። إذن الرسول صلى الله عليه وسلم أرسله الله عز وجل حتى يبين الحق من الباطل. ይሄ باطل ነው ይሄ ሐቅ ነው ለማለት ነው አላህ ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የላካቸው. ويعفو عن كثير يعني يسكت عن كثير مما غيروه لكن إذا كان لا فائدة في بيانه فإلا فالأصل نبياتين صلى الله عليه وسلم إن السوم يدبقوتن إن السوم الناقروتن يدبقوتن نقر مالتنا يان نقر لما ساوقنو نبياتين صلى الله عليه وسلم بيان ميارقوت بيان لما رقنا يتلاكوت مالتنا. فلذلك هذا هو قرآن مبين نور باطلا باطل لمالت صاحب الحق إذا كان مصيبا صاحب الحق يسون دمو باهريون من اندهون لما ساوقنو. فلذلك القرآن هو الفرقان. القرآن فرقان كما جاء في الحديث يعني فمن أطاع محمدا صلى الله عليه وسلم فقد أطاع الله ومن عصى محمدا فقد عصى الله. ومحمد فرق بين الناس كما في صحيح البخاري لما جاءت الملائكة قالت الملائكة في الحديث المعروف حديث جابر رضي الله تعالى عنه محمد فرق بين الناس. نبياتنا صلى الله عليه وسلم فرق نعم بين الوالد والولد وبين صاحب الحق والباطل وبين أهل الشرك وبين أهل النفاق. هكذا بين النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك الشيخ الألباني هنا دي سناقروا الحديث دليل على أن التفريق ليس مذموما لذاته فتنفير بعض الناس من الدعوة إلى الكتاب والسنة والتحذير مما يخالفهما من محدثات الأمور أو الزعم بأنه ما جاء وقتها بعد بدعوى أنها تنفر الناس وتفرقهم جهل عظيم بدعوة الحق إلى سبحان الله. الآن ما أكثر مثل هذا الكلام سبحان الله. الدعوة دعوة الناس إلى الكتاب والسنة سوني ليال سونة ليو سونة ليايو يالو سلفي داتبرو سلفي بان نغير يلم يالو صوفيه يبالم سلفيه يبالم. هو سماكم المسلمين يالو الذين يعني دعاة التجميع دعاة الوحدة لا سيما الإخوان المسلمين والسرورية والمميعة معناتهم كلهم عندو نون دهيد سونة ليايو يالو. الله يليايه قرآن يليايه سبحان الله. قرآن يليايه بين صاحب الحق والباطل. نبياتنا يتلاكوت باطل صاحب الباطل حتى يبين للناس إن الزاهل الكتابة تريم يدبقوت قلت يارقون نبياتنا صلى الله عليه وسلم يتلاكوت جن أو إنما مسلموش معناتنا سورة ليايو نحن كلنا واحد هو سماكم المسلمين يالو كلهم عندنا قبر ملاكيهم الله نم يعملكم يفلق مسرام تقول لهم أهم شيء إسلام كونه هذه خلاص مسلم كوس كونه درس مو مسلمون مسلم كونه تقول لهم يفلق نقر بيارك سورة ليايو. من هو الذي على منهج السلف الصالح المتبع الكتاب والسنة لا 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 هي بزيت ليسون سلفية تبرو يالو الذين يلبسون الذين يكذبون ويفترون على الله عز وجل نجي سوى على كل حال هذا مخالف للكتاب والسنة
والشيخ الألباني يقول هذا جهل عظيم بدعوة الحق أن يسوي القرآن لا يقوم من دهونه السنة ما يقوم የነብያችን ዳዕዋ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እንደሆነ አላወቁም ነው ሰዎች የነብያቶች ዳዕዋ ምን እንደሆነ አልገባቸውም هؤلاء الكذابون أهل السياسة بتاعي أهل السياسة أهل التجميع دعاة الوحدة ይሄ ነገር አይስማማቸውም ሰው መለየት አይስማማቸውም ለምን ሰው ከተለየ ገንዘብ መሰብሰብ አይቻልም የሆነ መስላህ ማግኘት አይቻልም ማአነ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም جاء ليفرق الناس يعني صاحب الحق ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሐቅን ለማስተማር ለአህሉ ሱና አህሉ ተውሂድ ወተውሂድ ለመጥራት እንቢያ ያለውን ደግሞ ሙናፊቅ ከሆነ ሙሽሪክ ከሆነ እነዛን በያን ማድረግ ማለት ነው ለዚህ ነው ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የተላኩት لكن هؤلاء لا تنفروا الناس ولا تفرقوا الناس እንደዚህ ያተበሉ እገሌ ያተበሉ ቀብረት ስለ ቀብረት ተናገሩ ቀብር አብሬት አልከሶ ምናምን ይሄን ያላችሁ ሙስሊሞችን يعني ተወዛግቡ ይላሉ سبحان الله هؤلاء الكذابون قاتلهم الله እንደዚህ ያሉ መናገሩ ሰዎች አሉ هذا كله مخالف لمنهج الكتاب والسنة على كل حال كلام الشيخ الألباني في السلسلة الصحيحة رحمه الله تعالى ذكر كلاما جميلا من أراد أن يرجع إليه رقم الحديث 2832 تقريبا يرجع إلى هذا الكتاب الشيخ الألباني رحمه الله تعالى إن يسوج قرآن حديث يالتجنزبوا سوج ناتشو لمن سوي اللي الفرق لماذا يفرقون الناس من سوج لابد من التفريق بين صاحب الحق وأهل الباطل القرآن جاء لأجل ذلك فريق في الجنة وفريق في السعير لما رأينا القرآن الله يا وردوا أهل الجنة أهل التوحيد الذين خالفوا التوحيد قرآن سلسلة النسون من ناقروا سلا أهل التوحيد نو توحيد سلا خالفوا سوج نو انديت الله اندات أفاتشنو من ناقرن من ناقرن ما رأينا انديت تليو يبالال سونة تليو انديت